الحمد لله الذي رفع شأن العلم وأعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أفضل العلماء العالمين وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله، فتقوى الله سبحانه وتعالى سبب موصل للعلم الذي سلم النجاة. واتقوا الله ويعلمكم الله. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء ديننا الإسلامي بالتشجيع على سلوك سبيله، وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله. كما روى الإمام مسلم في صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل. ألم تقرأوا قول الله تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فيا أمة العلم والإيمان، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبعد عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلم صدقه. وهو العريس في الوحشة والصاحب في الغربة والمعدد في الخلوة والسلام على الأعداء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة ترغب الملائكة في مجالستهم وبأجنحتها تحفهم، ويستغفر لهم كل رطب ويابس حتى قتال البحر وهوامه. فيا أبناء الإسلام ويا طلبة العلم، يا من شرفكم بالنهل من ميراث النبوة، اتقوا الله عز وجل في طلبكم، واعتنوا بالعلم الشرعي، واسلكوا المنهج الصحيح، واطلبوه من أهل الموثقين. وأخيرا أسأل الله أن يرزق جميع العلم النافع وعمل الصالح. أقول قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.